ايه الابنورماليتي اللي موجوده هنا؟ التويفل فيرتكس. طب ايه الابنورماليتي اللي هنا؟ هايبر اكيوتي. طب ايه الابنورماليتي هنا؟ اليفيشن والكيو كونت والتي قلبت. فالمهم انك فكره انك ممكن تلاقي نورمال اي سي جي وممكن تلاقي نورمال اي سي جي. لو لقيت عين تيبيكال شيفت بين والاي سي جي دايجنوستيك يبقى الاحتماليه بتاع الاسكيميا عالت قوي وممكن تبدا العلاج على هذا الاساس. لكن افرض ان العيان عنده اكبر مشكله بتواجهنا في العيان بتاع الكورونا ده ان انت اللي هو اللو ريسك البين راح والاي سي جي نورمال. ده اللي احنا بنغلب معاه شويه وده بياخد مجهود مننا. الهاي ريسك خلاص سهل ان احنا نجيبه بسهوله. الوجع موجود والاي سي جي تشينجز موجوده وتشخص ونبدا علاج على طول. انما ده لو الاي سي جي نورمال بقى هي دي المشكله. المشكله ان الاي سي جي ممكن يبقى نورمال في نسبه كبيره من العيانين. الفكره لانه هو ممكن اريا في ساعات مش كل في اريا بوبلي ريبريزنت في الاي سي جي. البوستر لاترال لوب ممكن تلاقي عنده انفاركشن وتلاقي مينيمال تشينج ستيوري ماشيه في ايه بس او نو تشينجز. الحاجه الثانيه ان ممكن انت نقطت الرسم ده في وقت البين راح. تمام؟ يبقى ما بين الاتاكس العيان ما عندوش وجع والربط لازم ده ما بين الاتاكس. فنورمال اس جي نوت اكسكلود. عشان كده بنسميها السنسيتيفيتي بتاعته مش عاليه. عشان كده يعني نلجا لنظر انفستيجيشن. الحاجه الثانيه احنا بنتكلم في عين شيست بين بنعمل اكس راي. والاكس راي مهمه قوي بتبقى في اظهر من الحاجات اللي هي اورتيك ديسكشن. ممكن تلاقي وايد جاستاينم الكاردياك سلوت انلارجن. ممكن تلاقي بلورال افيوجن لو الديسكشن لو حصل ربشه في البلوره. ممكن تلاقي حاجه اسمها الكالسيوم ساين ان ما بين الانتما والوول بتاع الاورطه مسافه. الانتما دي لو هي كالسيفايد وحصل ديسكشن وهي سيبريتد من الادفانتيشيا فالمسافه هتوسع ما بين الانتما والادفانتيشيا. لو وصلت هذه المسافه الى 1 سم يبقى دي بنسميها كالسيوم ساين. دي سجست اورطه ديسكشن. العيان بتاع البلمونري امبوليزم ممكن تلاقي نورمال او فوكال لانج كولوديميا او بريفرال شيب اوباستي او انلارجد هنلاقي لارج سنترال بالمونري ارتري. والحاجات الكاركترستيك بالمونري اللي كوبيلا لما حصل انفاركشن في سيجمنت من اللانج بقت اتليبتيك. لما حصل اتليبتيك فرفعت الكوبيلا بتاعت الفم. لو العيان مثلا انكمبليت الكترون سندروم ممكن تعمل تلاقي ايه؟ نورمال. تمام؟ الحاجه اللي بعد كده ان احنا هنعمل ايه؟ هناخد عينه من العيان ده. هو جاي بوجع صدره وخدنا هيستوري وحصلنا اكزامينشن وخدنا اي سي جي. هنعمل هو جاي بوجع يبقى من الروتين ان انا اشخص عايز اعرف الوجع ده سكينه ولا لا اخد له ايه؟ بايو ماركرز. بايو ماركرز ده ايفيدنس اوف نيكروسيس للسيلز اللي هي الكاردياك ماسل سيل نيكروسيس. لو السكيميا دي مأثره عامله نيكروسيس هتدي ايه؟ هترفع البايو ماركرز. ايه انواع البايو ماركرز اللي حضرتك تعرفوها؟ التربونين والسي كي ام بي. السي كي ام بي ده هو اللي هو الخط ده الابيض بيبدا يعلى بعد 6 ساعات يوصل البيك بتاعته بعد 12 18 ساعه في خلال يومين يكون مختفي من السيركيوليشن. يبقى يعتبر بلو سنسيتيفيتي وسبيسيتي جزء السنسيتيفيتي بس مش 100%. لكن في اللي هو المايجلوبين يظهر ايرلي جدا في خلال نص ساعه او ساعتين يكون بدا في السيركيوليشن ويختفي ايرلي. اقل من 24 ساعه يكون مختفي تماما من السيركيوليشن. طب ما ده ايرلي ده يكون سلفاش ده فيري نايس. لكن هو نون سبيسيفيك ات اول. ما بيقول يعمل اي مصل افكشن. فمش هتسيب خالص ده ليه؟ ده الكاردياك مصل. يعني كتير عيين كتير قوي ما عندهمش كاردياك. فبيفقد قيمته التشخيصيه. التربونين ده اهو يبدا يظهر من حوالي 4 ل 6 ساعات يوصل البيك بتاعته بعد 18 ساعه ويفضل في السيركوليشن اللي هو ده. بعد 18 ساعه يفضل في السيركوليشن من حوالي 10 ايام من 10 ل 15 يوم. تمام؟ بس ميزه التربونين ده اهو ان هو كاردياك سبيسيفيك. يعني السورس بتاع التربونين ده ما يطلعش من الكاردياك ماسل وبس. يبقى ده فيري سبيسيفيك. لكن مشكلته انه بس هل هو فيري سبيسيفيك للكورونري؟ طب ما هو في اذر ديزيز ممكن تطلع له عن جاي مايوكاردايتس ما هيطلع. فمش معنى التربونين بوست بيساوي انفاركشن 100%. الحاجه الثالثه اللي هو ال دي اتش والاس جي بي تي والاس جي او تي. تمام؟ بنقول ايه؟ بنقول لو عيان جاي اقل من 6 ساعات وسحبت له عينه وعملت تحليل تربونين ولقيته نيجاتيف. ماشي؟ المفروض ان اعيد التحليل ده تاني.
لو جاي بعد 8 ساعات وسحبت له عينه ولقيت التحليل ده نيجاتيف، اعيده ولا ما اعيدوش؟ ما اعيدوش. تمام؟ ده المسج اللي انا عايز اوصله. المسج الثانيه، لو انا لقيت تروبونين، التروبونين ده كان ايدنتيفايد ذا ماجورتي من البارتنر فانكشن ويز 3 hours of emergency department arrival. لو انا عايز ازود الاكيورسي بتاع الدايجنوستس، ان انا اخد مالتيبل سامبلز واعمل اكتر من باي مارك، يبقى كل ما زودت عدد السامبل يعني مش عينه واحده وخدت اكتر، يبقى زودت الايه؟ دقه التشخيص. يا دكتور في اول 6 ساعات بقى انا بسيبه كده يعني؟ اول 6 ساعات العين جاي بوجع والماركرز سحبت عينه وطلعت نيجاتيف. وحسب الاي سي جي، لو الاي سي جي في باتل وانفاركشن هعالج عنه انفاركشن، لو في باتل واسكيميا هعالج عنه اسكيميا. لو نورمال اي سي جي والعين تيبيكال بين، ممكن اديله نون سبيسيفيك تريتمنت، او اديله اكسجين، او اديله انتي بليتليت لو ملهاش كونتر انديكيشن، او اديله يعني ممكن لو مفيش كونتر انديكيشن ده ممكن ابدا علاج وممكن استنى. فاهم اللي اقصده؟ ممكن اعمل له سيرولوجيك تيست داينايتر تحت اللسان واشوف هتريح الوجع ولا لا. ولو لقيتها بتريح شويه ممكن ابدا له انتي بليتليت وهيبرد. لو ملوش كونتر انديكيشن، لو له كونتر انديكيشن استنى شويه. فاهم؟ اون سسبشن. ده بس المهم ان يكون عندك بوسيبيلتي عاليه لهذا الدايجنوز. احنا قلنا لو لقيت تروبونين بوزيتيف مش معناه ان هو اسكيميا، ده فيه تروبونيزم، يعني ممكن يعمل تسيس كتير منها الهارت فيلير والرينال فيلير والمصدر بتاعه، بس المصدر بتاع التروبونين هو ايه؟ الهارت، ملوش مصدر اخر. في اذر باي ماركرز زي البرينال بيبتايد والهايسنس سيلكتيف بروتين. طيب انا خدت هيستوري واكزامينيشن وباي ماركرز واي سي جي. هقسم العين ده اهو بعد ما عملت الحاجات دي هاي لايكود وانترميديت ولو، اللي هو الهاي ريسك والانترميديت واللو ريسك فور اسكيميك هارت ديزيز. الهاي والانترميديت ده شوف دايجنوزس وهبدا علاج على طول على انه اسكيميك. يتبقى معايا اللي هو العين اللو ريسك ده. اللو ريسك يعني ايه؟ يعني العيان ده بص ده، لو انا شفت هنا مثلا لو ريسك ده وجع في صدره البروبابل ischemic symptoms in absence of any of the intermediate lipid characteristics او risk to pain uptake chest discomfort reproduced by palpation. يعني مجرد شويه chest discomfort البين مش تيبيكال، لكن العيان ده اهو ده عنده وجع تيبيكال بين، او وهو اصلا كان جاله انفاركشن قبل كده والوجع اللي جاله ده شبه الانفاركشن اللي جاله قبل كده، يبقى ده البين ده هاي ريسك. مثلا العيان ده اديله تشيست اور ليفت ارم بين وديسكمفورت وليج اكتر من 70 وميلفيكس ودايبيتس، ده انترميديت كرايتيريا. الفكره الاي سي جي هنا العيان ده عنده ستيول اس سيجمنت شيت ريليشن ديبريشن، العيان ده عنده مينيمال سيجمنت اقل من نص مربع مع تويب تشينجز، العيان ده نون سبيسيفيك يعني مينيمال اور نو تشينجز في السيجمنت او افرج نورمال اي سي جي. العيان ده عنده البايو ماركرز عاليه، ده نورمال ده نورمال، يبقى سنها هاي وانترميديت ولوريسك. يعني معناها ان عينه تيبيكال بين واس جي تشينجز والماركرز عاليه، يبقى ده هاي ريسك ويتمانج على طول. لو التشينج دي هاف اند هاف بقى انترميديت، لو التشينج دي نيجاتيف جاله وجع والوجع راح، والتشينج دي نيجاتيف بقى لو ريسك. لو ريسك ده هو ده المشكله في العيان ده، لو ريسك يعني مش معناه ان هو لو ريسك. الفكره ده هنعمل له ايه؟ هنعمل له ايه دي؟ في حاجه اسمها تشيست بين يونت اللي جاي بوجع في صدره زي ما كان الدكتور بيقول، هتستنى 6 ساعات. ده مش كده بس، انا ممكن اقعده تحت عيني 12 ساعه لغايه 12 ساعه، بس مش هدخله سلك عنايه وادخله عنايه مركزه واكلفه عنايه مركزه وكده. انا ممكن احطه في اي وقت في اوضه اسمها شيست بين يونت. الفكره ان انا اعمل له سيريال اكس جي وسيريال انزايم. لو فضلوا نيجاتيف بقى نيجاتيف، بقى له ريسك، شور ان هو له ريسك خلاص. لو غيروا معايا بقى زي الراجل اللي انا قلت لكم جه الساعه 12 الساعه 3:30 جاي الريسك. ده لو انا كنت حاططه تحت الملاحظه كنت اكتشفت القصه بدري. لكن هو الفكره ان انا مش هروحه الا بعد 12 ساعه، هو اشور ان الاي سي جي نورمال والانزايم نورمال. وقبل ما اروحه هنجروب بحاجه نون انفيسيف تيست بقى. النون انفيسيف تيست اللي هي ايه؟ اللي هو الاستريس تيست. اشهر حاجه بنستخدمها الاكسرسايز سي جي. يبقى ده بقى قبل ما اروحه ممكن اعمل له اكسرسايز سي جي. الاكسرسايز سي جي ده كرايتيريا كونسلت فور ستريس تيست، ان انا احول له الاكسرسايز سي جي ده واروحه بقى ان نو فيرذر ستيمك تشيست ديسكمفورت
نورمال اونلاين دايجنوستيك اي سي جي ونورمال كاردياك بايو ماركرز. يبقى البايو ماركرز نورمال، اي سي جي نورمال، والوجع راح، يبقى اعمل له اكسرسايز قبل ما اروح. الاكسرسايز ستريس تيست ده اهو، العين اللي هو اللو ريسك ده والسكيميك سيمبتومز اند وعنده بريزنتنج سكيميك سيمبتومز اند كان اكسرسايز، فده ايه قبل ما يروح اعمل له اكسرسايز سي جي. الاكسرسايز سي جي ده اللي انا بجريه على تريد ميل، الهدف منه ان انا بوصل الكابلات بالمونيتور وبجريه على التريد ميل. الهدف ان انا اعمل ايه؟ القلب مثلا بيضرب على 70، ان انا عايز استريس الهارت ده عشان يدوس سكين، لو السكين هتبان، وهقرا هذه السكين. انديوس السكيميا ازاي؟ ان انا ازود الهارت ريت، اوصله الهارت ريت التارجت بتاعي 220 ناقص الاتش. يعني لو عندي مثلا 40 سنه اجيب له الهارت ريت بتاعه 180. ممكن يوصل ل 180 هارت ريت دول حسب الفيتنس بتاعه. في واحد يوصلهم بعد 10 دقائق، واحد يوصلهم بعد 12 دقيقه، واحد يوصلهم بعد 7 دقائق. في فيميل مثلا 65 سنه وفوبيس وكلام من ده توصل الهارت ريت بتاعها مثلا 160 دول في 3 دقائق. وصلت للتارجت هارت ريت ايهما اقرب؟ يا اما يكمل الست مراحل 18 دقيقه، يا يوصل للتارجت هارت ريت ويبقى نورمال، يا يظهر حاجه ابنورمال في السكه. الحاجه اللي ابنورمال ان يحصل له سكيميا. لما انا صبعت الهارت ده انديوس سكيميا. السكيميا دي ذا فورم اوف ايه؟ هتدي شيست بين واس دي تشينجز. ان يكون عندي اس تي ديبريشن، يكون عندي هوريزونتال اس تي سيجمنت ديبريشن مربع صغير، ده بوزيتيف تيست. ده يبقى بوزيتيف، يعني مربع صغير ديبريشن هوريزونتال ديبريشن، ده بوزيتيف تيست. تمام؟ ممكن العيان يكمل التيست للاخر. ممكن العيان ما يقدرش يكمل، يهبط لاي سبب وما يقدرش يكمل. لو وصلت للهارت ريت ولا حصل ابنورمال، ده نون كونكلوسيف تيست. يبقى في احتمال التيست يكمله يبقى نيجاتيف، احتمال ما يقدرش يكمل، او يظهر حاجه بوزيتيف يا بين اس دي تشينجز. تمام؟ افرض ان التيست ده حقق الغرض منه ان هو بقى نيجاتيف او بوزيتيف، خلاص خلصت القصه. يا نيجاتيف يبقى انا كده عندي براءه. لو بوزيتيف هرجع على اساس طب ليه هو كده؟ هدور على فحص اخر. الفحص الاخر ازاي؟ هستخدم وسيله اخرى. انا ممكن اعمل استريس من الهارت ده واقرا هذا الاستريس بحاجه ثانيه. يعني اجريه مثلا واعمل له ايكو. ايكو هو ريستنج وايكو مع الاكسرسايز. الحته اللي بقت سكيميا هيحصل لها ايه؟ والموشن. حركتها هتقل عن اللي حواليها. يبقى اسمها اللي هو اكسرسايز ستريس ايه. طب انا ممكن اعمل له ستريس واقرا الابنورمالز دي بايه؟ بالديفيوجن. بجامعه كاميرا اديله ماده مشعه واجريه وارجع اصوره تاني مع الجري. يبقى الحته اللي كانت بتاخد الماده المشعه بعد كده ما بتاخدهاش. يبقى اكسرسايز ستريس ثانيه. يبقى ده اسمها نون انفيسيف ستريس تيست. يبقى ممكن اكسرسايز سي جي، اكسرسايز ستريس ايكو، اكسرسايز ستريس ثانيه. دي كلها وسائل ان انا اعمل بيها ستريس الهارت. اللي هو المايوكارديال ديفيوجن ستادي ده، افرض كان في سنتر عيان جاله وجع في صدره، وفي سنتر عنده جاما كاميرا، والجاما كاميرا دي بدي ماده مشعه واصور، ورحت اعمل له هو جاي باثناء الوجع واديت الماده المشعه ورحت مصور وطلع نيجاتيف. بان ان كل الهارت بياخد الماده المشعه، يبقى شهور ما فيش اريا وسكين، يبقى ده نيجاتيف، يبقى عندها يرفع. ده لو افيلابل في سنتر في افيلابل كده يتعمل تيست. ده مش كده بس، ده انا ممكن استخدمه برضه كستريس تيست للعيان اللي هو بقى له ريسك، اللي هو نيجاتيف سيريال سي جي وسيريال انزايم نورمال، وهروحه ممكن اعمله له بقى بس ويز ستريس. تمام؟ في اذر انفستيجيشن برضه للكورونري. احنا اتكلمنا عن الاي سي جي والاكسرسايز سي جي والايكو كارديوجراف والستريس ايكو والساليوم والستريس ساليوم. في اذر انفستيجيشن هو السي تي. ايه رايكم في السي تي؟ العيان ده نعمله سي تي ولا ما نعملوش؟ اللي هو جايب شيفت بين ده، اللي هي المالتي سلايس سي تي، اللي هي الحديثه اللي بتصور الكورونري، اللي هي بنسميها سي تي انجيوجرافي. لها دور ولا مالهاش دور؟ طبعا السي تي دي تطورت جدا لدرجه ان هي بتاخد مالتيبل سلايسز ويز سكند. يعني في 1 سكند بتكون واخده مالتيبل سلايس، فبتاخد سلايس كتير وتعمل ريكونستراكشن للصوره. المشكله القلب ده موفينج، فانا بصور حاجه متحركه زي ما كنت بتصور عربيه ماشيه فلازم تمشي وراها عربيه. فالفكره ان هو بياخد مالتيبل سلايسز كتيره جدا جدا في فيري نارو تايم ويعمل لها ريكونستراكشن فيقدر يدي صوره مطابقه للصوره بتاعت الانجيو بالظبط. فهل له دور في التشخيص بتاع الكورونا؟ الدور بتاعه بيجي في العيان ده، اللي هو العيان اللي هو المين؟ هل الهاي ريسك اللي هو الاي سي جي تشينجز وماركرز وبوزيتيف وتيبيكال بين، هل هو ده؟ ملهاش رول، ده انجو على طول او ميديكال تريتمنت مع انجو، ماليش شغل السكي خالص.
العيان اللو ريسك ده هو اللي انا مش شور منه نوت اكسكلود كوروناري فيه، الستيل نوت اكسكلود كوروناري محتاج تيست اكسكلود ده اللي نعمله مالتي سلايس سي تي. يبقى الرول بتاعه في العيان اللي هو اللو ريسك اللي هو البين اتيبيكال او شورت تايم بين والاي سي جي نورمال والانزيم نورمال. ففي الحاله دي ممكن اعمله مالتي سلايس سي تي. تمام؟ لكن هو ما له عليه ان هو بيحتاج السلو هارت ريت. العيان عنده انتر فايبريشن مش هينفع، العيان عنده تاكارديا مش هينفع، لازم الهارت ريت يبقى له اكوزيشن، بياخد اكوزيشن للدايستول، فمحتاج يبقى عندك دايستول نص دايستول تايب. ممكن اشوف ايه اصلا؟ بيصور لك صوره زي الانجو بالظبط. بيصور لك صوره زي الانجو بالظبط اللي هو السي تي. كانه الانجو بالظبط. انا مش معايا افلام له، بس هو بيعمل ايه كونستراكشن بيقول يصور صوره زي الانجو بالظبط. واخد بالك؟ بيصور الكورونا نفسها. طبعا هو ده نون انفيسيف وبيقلل التايم دايجنوستس، ممكن بسرعه اكون شخصت عين. والفكره ان لو هو طلع نورمال كورونري، يعني عين عنده وجع في صدره ولو ريسك وقعدت عمل سي تي وطلع نورمال كورونري، اتيز نورمال، خلصت القصه. ما عملوش قسطره ولا يحتاج اثر انفستيجيشن. سترونج نيجاتيف 100%. ابنه طلع اسيروما في الكورونري، فقال ان في احتمال ان في نارو في الكورونري، ممكن تكون فولس بوزيتيف. فهمت ازاي؟ انما هو جود نيجاتيف لكن البوزيتيف بتاعه فيه فالس. اللي هو برضه خلي بالك العين اللي جاي وجع في صدره دخلت عمل سي تي، عملنا ايه؟ اكسكلود الاذر لايف ساينس بوز، اللي هو الايه؟ التريبل رول اوت، اللي هو التريبل رول اوت اللي هو اكسكلود البرونال امبوليزم والديستكشن. انا عملت له سي تي صورت كله بقى. لكن من عيوبه انه ممكن برضه بدي صبغه، فممكن يبقى فيه حساسيه وفي سيبر ليميتيشن اوبيستي والكونتراست الرجي والعين عنده اريزميا، وان هو الفيجواليزيشن بتاعه لو في كالسيوم في الكورونري يدي فولس نارو في الكورونري، يعني ممكن يبقى حته فيها كالسيوم السكين تبان لك انها ستينوتيك وهي مش ستينوتيك. فالكالسيوم وجود الكالسيوم ليميتيشن له. بالنسبه للمagnetic ريزونانس هي مش لها دور في القصه دي ولا ملهاش دور؟ اللي مع بعض. ليه ما رايك في الشيستبين والسكيميا لها دور؟ الام ار اي ده فيلد جديد طبعا احنا ما استخدمناهوش وهو اتاخر جامد وكان له سبب في تاخيره يعني. لكن هو دلوقتي اوفر ذا وورلد بقى الام ار اي هو الكورنر ستور في كل الكاردياك ديزيز ومنها الكورونا. وزي السي تي مثلا بتقرا لك الاناتوم بتاع الكورونا وبتصورها لك، الام ار اي ممكن يصورها زيها ومش كده بس، ويصطاد الفانكشن ويصطاد البرفيوجن كمان. يعني واخد بالك؟ فالام ار اي هو الماستر بتاعهم كلهم. لان هو اتاخر شويه لان كان الجهاز عند بتوع راديولوجي عايزين يسووا وراه، فده روبر دول مش في مصر. فالعيان بتاع القلب عينه عنده مش راجل يتنين بتاع الاشعه، واخد بالك عشان يعمل ريسيرش كفايه عشان يبقى عنده جايد لاين وريكومنديشن لاستخدامه. لان في موضوع القلب اللي فات ده كل الحالات كانت بتتعرض في اي دايجنوز في اي حاجه كان لها معمولها المعرض. تمام؟ فالام ار اي دوت شوف لو احنا بصينا السنسيتيف والسيستم بتاعته هتلاقي اعلى واحد فيهم 96 و83% اعلى من كل الحاجات اللي فاتت، اعلى من الستريس ايكو واعلى من الستريس جي. الستريس جي حاجه و70، الستريس ايكو حاجه يعني مقارب مثلا 80، ده 96 و83%. تمام؟ طيب ده اكزامبل لكيس this patient 55 years old ده الهيستوري اوف ستيريليشن مايوكاردال انفاركشن، وكان دخل مستشفى المنصوره الدولي. تمام؟ يعني جاله جلطه يوم الخميس تقريبا وراح دخل مستشفى المنصوره الدولي. شخصوه ايه؟ عملوا رسم قلب وستيريليشن، عملوا ايه؟ ادوا ثرومبوليت، جميل، ادوا ثرومبوليت فعلا. وهيبرين وانت كده وكلام ده. الخميس اللي بعدها بالظبط كان خرج من المستشفى وبعدين جاي فيزيت يعني. اخباره ايه؟ جاي لي رسم القلب وكانت وقلنا خرجت من مستشفى المنصوره وخدت ستريبتوكاليز، عندي بس ستيل عندي وجع صدر. يبقى عندي التيبيكال مايوكاردال انفاركشن بالبي سي جي تشينجز والتيبيكال بي. وجاي عامل ايكو كمان وكان الفنتريكولار فانكشن بتاعته حوالي 55%، يعني فير فنتريكولار فانكشن. فالقصه دلوقتي تيزي كيس بوست انفاركشن انجينا ابسولوت انديكيشن انك تعمله كوروناري انجيو. فهو تبع الكهرباء حاولت القرارات دي عندنا مستشفى البطن يعمل قسطره. بعد التاني كان يوم الاثنين فدخل يعمل قسطره، فجبت البنشر فلو كان ضعيف كده، فعدلت الواير لقيت الواير واقف مني
عند القرش كده. فالبنت بقى انا مصور وطالع، وانا واقف في الاوضه الدكتور اللي معانا في الاوضه قال لي من حق ده العيان ده معمول له 60. مريت عليه امبارح بصيت على الاكس راي بتاعته ورحت طالب له 60. طب الاحداث دي كلها ما قلتلناش ليه قبل ما ندخله؟ ما قالناش. طب فين السي؟ راح يجيب السي. فضل العيان على الترابيزه وراح يجيب السي. لو احنا بصينا على المنظر ده في قاعده بتقول ايه؟ each patient complaint of chest pain should do ايه؟ CT routine unless the pain is obviously musculoskeletal. لو انا بصيت على السكانوجرام ده سبوز ان ده هو الاكس راي بتاعنا. ايه رايك في الاكس راي دي؟ فيها حاجه ابنورمال؟ This is why it is like. هو الدكتور ناصح، يعني الدكتور ده كويس مش علميا كويس، لكن هو سلوكيا ما كانش مظبوط، ما بلغش كويس. لما نشوف الميدياس، لما شاف الوايت ميديا ساين دي راح منزله عامل له تشيك فيه. لما عمل له سي تي بان المنظر ده بقى القسطره اللي وقفت في القرش رحت مصور لقيتها بالمنظر ده. وبعدين لما بصيت على السي تي رحت داخل من دراعه ومصور عشان في شور ان احنا ما عملناش مشكله في الاسندنج اورت. وكنت طبعا اصور الكورونا بس كان في انيوريزم جامد قوي في الاورت. لما نبص على المنظر ده نلاقي تو كولمز هير، ده فولس هيومن اند ترو هيومن اند ذيس از سيكتنج فلاج. لما نبص هنا كده نلاقي فولس هيومن اند ترو هيومن اند ذيس از سيكتنج فلاج. شايفين السندنج اورتا؟ ده كل ده السندنج اورتا. وده اللي هو الفلاج هنا اهو بيقسموا الترو هيومن اند فولس هيومن. تمام؟ ماشي؟ لو نبص على السي تي ده يعني ده القرش بتاع الاورطه اهو. ده اللي تلاقي 3 برانشات من الاورطه 1 2 3. هننزل تحت شويه بقى المقاطع، هننزل نبدا ناخد الايه؟ القرش. كل ما ننزل القرش بيظهر معانا هنا القرش اهو والقرش وده البرانشات بتاعته 3 برانشات اهو وده القرش. في حته واخده السبعه كويس والثانيه مش واخده السبعه كويس، خلي بالك. لما ننزل بقى تحت ايه رايكم؟ ده الاسندنج وده ايه؟ الاسندنج اخباره ايه؟ في لينير فيلنج ديفكت اهو. ده الديسكتنج فلاج وده الاسندنج از نورمال. لما نشوف ده عباره عن ايه ده؟ ها؟ ده اهو. يعني كورونري. اكسلنت. ده الكورونري اهو. ده ليفت يمين كورونري اهو. وده السيركمفلكس وده ليفت انتيريور ديسندنج وفي نارو في ليفت انتيريور ديسندنج يعني. ده السايد بتاع المنفرد ما ينفعش. عشان كده بقول لكم الفحص ده ايه؟ كريم الرول الاول صورت بيه الاورطه. وده البلمونري اللي زي الموزه ده اللي شبه الموزه ده المين بالمونري مع الرايت برانش بتاعه. ولما انزل تحت صوت وده السيركمفلكس ارتري بيبان هنا اهو بيبان هنا وده ال دي اهو ليفت انتيريور ديسندنج اهو. لا السندنج والديسندنج اورطه اهو. المشكله فين دلوقتي؟ في الديسندنج وكمان فين؟ في الكورونا الحته دي استناقه. تمام؟ نشوف اللي بعدها السندنج والديسندنج والكورونا اللي بيبان هنا والكورونا اللي هو باين هنا اهو. وهنا الفلاج موجود اهو. تمام؟ هنا برضو الديسندنج اهو لغايه اخر مقطع تقريبا لغايه الفيمورال ارت اللي داخل منه كان لسه الكلام موجود. ماشي؟ يبقى من ضمن الحاجات لايف ستريتنينج اللي هو الاورتا ديسكشن باتصال السيفير تيرنج فين؟ راديت الفان وانتر سكابولار اريا. كانت المشكله هنا خلي بالكم العيان دايما نقول العيان ايه؟ مصيبه واحده وان باثولوجي مش كده؟ انفورشنتلي العيان يبقى عنده اثنين يبقى عنده كرونال ديسكشن ات ذا سيم تايم. مايوكاردال انفاركشن والديسكشن ات ذا سيم تايم. العيان بتاع الانفاركشن بيجيله سيرم بالهيبر مانتيفيت. العيان بتاع الديسكشن ممنوع فيه كل الادويه دي. تمام؟ ما اقدرش اديله يعني لو معروف ان الديسكشن ما اقدرش اديله خليس كونتر انديكيشن هتزود الديسكشن.
خلاص؟ ف this type of pain should be investigated before antithrombotic and antiplatelet when the difference right and left arm blood pressure pulse deficit and focal neurological deficit. اللي من ضمن الساين بتاع الاورتيك ديسكشن، الديسكشن ده هيجي مانيفستيشن اوف برانشز افكت. لو خد الجريد فيزيتس بتاع النيك يعمل نيورولوجيكال مانيفستيشن. لو خد الابر ليمب هيعمل انيبال بالس. لو خد السباينال فيزيتس ممكن يعمل بارابليجيا. لو خد الرينال ارتري ممكن يعمل رينال انفاركشن. تمام؟ ممكن يحصل رابشر في بلوره او رابشر في شوك ورابشر. الاورتا از انترا بريكارديال ستراكشر، ممكن يكستند الهيماتوما دي في قلب البريكارديوم، يجي هيمو بريكارديوم، يعني يجي شوك. يعني ده ممكن يجي بريزنتد ويز شوك، هيمو بريكارديوم وشوك. الاورتا از انترا بريكارديال، كمان الاورتيك فالف نفسه ممكن يبقى ديستربد من السكشن فلاج اللي هو البروجنو سكشن بتاع ايه؟ يبقى بريزنتد في اورتيك ريجيرش. ايوه